مرحبا بكم في عالم جديد. هنا ننطلق معا لاكتشاف كل ما هو جديد ومثير في عالم التقنية، الأفكار المبتكرة والاقتصاد الرقمي. إذ كنت تبحث عن الإلهام والمعرفة وأفكار تقودك نحو المستقبل، فأنت في المكان الصحيح. اشترك الآن وكن جزءا من هذه الرحلة لاستكشاف عالم جديد من الاحتمالات. تابعنا وابدأ رحلتك معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي نتورك على أعتاب الثورة، هل تصبح العملة الرقمية الأكبر في 2025؟ لماذا يعد هذا الحدث نقطة تحول الأهم في تاريخ باي نتورك؟ أكبر تجمع لعمالقة البلوكشين والويب 3 في العالم، 20 ألف مشارك من 100 دولة، والدكتور نيكولاس كوكاليس هيكون حاضر، هيخطف الأضواء كمحدث رئيسي. ماذا سيعلن؟ 6 أسباب تجعل 2025 منصة الإطلاق النهائية لباي نتورك. رؤية ستغير اللعبة. أولا، ظهور علني لاستراتيجية التعدين عبر الهاتف وبروتوكول ستيلر كونسيس على منصة عالمية. هل تصبح باي أول عملة رقمية شعبية تبنى بواسطة المستخدمين أنفسهم؟ الابتكار الذي سيهز منافسي بيتكوين، الكشف عن ميزات صادمة، توفير طاقة بنسبة 99% مقارنة بتعدين البيتكوين، اندماج كامل مع الذكاء الاصطناعي والويب 3. رسالة واضحة: باي ليست مجرد عملة، إنها نظام بيئي كامل. مع وجود منصة كوين بيس وستيلر في القاعة، هل نسمع عن إدراج البايكوين في البورصات كبرى، إطلاق محفظة باي الرقمية، أو منصات دفع جديدة؟ الإعلان الرسمي عن أوبن مايناند، هل نحن جاهزين؟ التوقيت مثالي. المؤتمر قد يكون المنصة المثالية للإعلان عن تاريخ الإطلاق النهائي للشبكة المفتوحة. تحديثات صادمة حول القيمة السوقية المتوقعة للبايكوين، 60 مليون مستخدم حول العالم، قوة لا تهزم. سيشهد العالم لأول مرة قوة مجتمع الرواد الذين بنوا باي من الصفر. هل سيصبح مجتمع باي أكبر حركة لا مركزية في التاريخ؟ مواجهات التنظيمات باي تخطو بثقة. الكشف عن آلية الامتثال التنظيمي KYC لطمأنة الحكومات. رسالة قوية: باي جاهزة للاعتراف العالمي. مع النموذج المبتكر لاستخراج الأجهزة المحمولة إلى المرحلة الحرجة المتمثلة في الانتقال نحو الافتتاح الكامل للشبكة الرئيسية. أصبح باي نظاماً بيئياً مع عشرات الملايين من المستخدمين النشطين، وهو مزود بشكل متزايد. كما يقول مجتمع باي: استمر في التركيز وإنشاء مستقبل في النظام البيئي باي. لا يمكنك أن تتخيل، هذا ليس مجرد تشجيع، ولكن أيضا تنبؤ دقيق للاتجاهات والتطور لمجتمع شبكة باي بالكامل وصناعة البلوكشين. سنقول في هذا الفيديو بتحليل الوضع الحالي والتحديات والقيمة الطويلة الأجل لشبكة باي، مما يكشف كيف يمكن أن تصبح واحدة من البنية التحتية للجيل القادم من شبكات الويب 3 للمشاركة المشفرة مع تعدين الأجهزة المحمولة. تأسست شركة باي نتورك من قبل فريق الدكتوراه في جامعة ستانفورد في عام 2019، وكانت نيتها الأصلية هي حل مشاكل العتبة العالية في التعدين في العملات المشفرة المبكرة مثل البيتكوين وموارد الطاقة الخطيرة. يمكن ابتكارها الأساسي في تعدين الأجهزة المحمولة. لا يلزم استهلاك طاقة، يمكن للمستخدمين التحقق من الإجماع عن طريق النقر على الزر كل يوم، وبناء شبكة ثقة من خلال الرسوم البيانية الاجتماعية. تعزيز تدريجيا فتح الشبكة الرئيسية. تستمر فترة الاختبار الشبكة الرئيسية المغلقة لعدة سنوات، وتجنبت التدخل المبكر من قبل رأس المال المضاربة، وإعطاء الأولوية لإنشاء الشبكات البشرية الحقيقية. في الوقت الحاضر لدى باي نتورك أكثر
من 60 مليون مستخدم مسجل في جميع أنحاء العالم. وقد طورت العديد من العروض الفرعية مثل شبكة الإعلان ودفع التجار ومنصة المطورين وتكامل شبكة باي، وقامت في البداية ببناء حقل تجريبي اقتصادي ويب 3. خريطة طريق المشاركة في البناء البيئي من الإجماع إلى حلقة مغلقة للأعمال. لا تكمن القيمة الحقيقية لباي في السعر نفسه، ولكن في تنفيذ المشهد انطلاقا من خريطة الطريق الرسمية، إجماع المجتمع، والتحقق من الهوية KYC. مصادقة الاسم الحقيقي تضمن عملية KYC على نطاق واسع أن المستخدمين داخل النظام البيئي من الأفراد الحقيقيين وليس الروبوت. آلية تعدين الرسوم البيانية الاجتماعية، انتشار ثقة الحوافز ونمو الانتشار. آلية تعدين الرسوم البيانية الاجتماعية، بناء بيئة التطبيق. منصة المطور الباي SDK يدعم بناء تطبيقات الويب 3 وتطبيقات الباي، ويستخدم المستخدمون الباي للتفاعل والدفع بشبكة الإعلانات. يمكن للمطورين الوصول إلى وحدة إعلانية لتسوية الدخل، النقر على إعلانات مع باي لتعزيز تسهيل حركة المرور. يتصل التاجر بالعالم الحقيقي. بدأ المزيد والمزيد من التجار الصغار والمتوسطين في قبول مدفوعات باي، مثل أسواق باي في الأسواق في تايلاندا وفيتنام ونيجيريا وأماكن أخرى. في المستقبل سيكون لدى باي إمكانات تحوط التضخم الحقيقي، وقد تصبح وسيلة الدفع الفعلي في بعض البلدان عالية التضخم. تحسن البنية التحتية الفنية. في التحضير لفتح الشبكة الرئيسية، ستشكل عملات الشبكة الرئيسية قناة تبادل ذات أصول خارجية لتعزيز السيولة. النظر في منطق القيمة طويلة الأجل. من نزاع السعر، يتركز نزاع السوق الحالي على باي بشكل أساسي على السعر، نظرا لأنه لم يتم إطلاقه بعد في البورصات السائدة، فإن سعر باي يفتقر إلى مرساة موحدة في الشبكة الرئيسية المغلقة في هذه المرحلة. ويتقلب سعر ال OTC بشكل كبير، يتراوح بين نص دولار إلى 10 دولار أمريكي. استجواب الكثير من الناس كم يستحق باي، ومع ذلك فإن منظور السعر لا يقيس حقا إمكانيات شبكة باي، مثلما تم تعريف وسائل الإعلام على أنها تجربة فاشلة عدة مرات بين عامي 2009 و2011، ولكن تم دمجها الآن في محفظة الأصول وول ستريت. يجب أيضا قياس قيمة باي من منظور طويل الأجل. لديك 60 مليون مستخدم حقيقي. هذه هي حركة المرور الأساسية التي تحلم بها منصات البلوكشين الأخرى. الرمز مع سيناريوهات الاستخدام وليس قطرات الهواء أو أصول الدقيق البحثية. بعد مفهوم البيئة أولا، المعاملة لاحقا، فإن هذا الصبر نادر للغاية في عالم التشفير. يمارس باي مسارا مختلفا تماما عن البيتكوين. هو السعر الأول ثم التطبيق، في حين أن باي هو المشروع أولا ثم السعر. تحدي باي والتحكم في المخاطر، ولكن يستحق الانتظار بالطبع. لن يكون مستقبل باي الإبحار السلس. تشمل التحديات الرئيسية التي تواجهها عدم اليقين التنظيمي عندما يصبح الإشراف العالمي للأصول التشفير أكثر صرامة، فإن كيفية وصول باي بشكل متوافق إلى نظام العملة فيات فسيصبح المفتاح. رسم الخرائط الرئيسية وإدارة السيولة. سيحدد تخصيص الرمز المميز ورمز الخرائط العادلة وآلية قيود المعاملات بعد فتح الشبكة الرئيسية. ثبات سعر العملة وثقة حامل العملة. نشاط المطور. إذ لم يزدهر النظام الأيكولوجي DABB فسوف يفقد المستخدمون الدفاع لاستخدامه، وقد يصبح باي عملة مجتمعية. والخبر السار هو أن البايكور تيم يتقدم بشكل مطرد، مثل إدخال استراتيجيات السيولة تدريجيا وتعزيز الحوافز التجارية
وتحسين أنظمة دعم المطورين. إنشاء المستقبل معا. ابدأ بالحاضر. إذا نظرنا إلى الوراء في تاريخ التشفير، فإن أي شبكة ناجحة لا يمكن استخدام خطوط كي قصيرة الأجل لقياس قيمة السلسلة الرئيسية طويلة الأجل، ولا يمكنك تحديد الثروة المستقبلية بالأسعار الحالية. ومع ذلك فإن مفهومها ومسارها ومقياس المستخدم والاستراتيجية البيئية قد امتلكت بالفعل العناصر الأساسية لتصبح المنصة التالية للمليار. حافظ على التركيز واستمر في البناء. في هذا العصر من الإبداع المشترك سيتم تعريف القيمة الحقيقية لباي. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو استفدت من المعلومات أو عندك أي سؤال عن باي نتورك اكتب لنا في التعليقات وهنرد عليك في أسرع وقت. وما تنساش تدعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان تتابع كل جديد. شكرا لمتابعتكم ونشوفكم في الفيديوهات الجاية على قناة عالم جديد. سلام.